بقيمة تصل إلى مليار يورو، ليبلغ مجموع الصادرات الألمانية 4.029 مليار أورو، أي بزيادة قدرها 15% بفضل صادراتها إلى الجزائر. إذا مشاهدينا، لمناقشة هذا الموضوع أعود وأربط الاتصال مباشرة بالسيد عبد الحميد العربي شريف، كما سيكون معنا الخبير الأمني السيد أحمد مزاب. سيد العربي شريف، عودة من جديد إليك وإلى نقاشنا. ربما استراتيجية أمنية جديدة للجزائر لتنويع مشترياتها من الأسلحة. طبعا الجزائر تريد شراء أسلحة وبناء وإعادة بناء المنظومة العسكرية نتاعها، لأن ما نعرفوش لأن كما لا يخفى على الجزائر ال 20 سنة السوداء اللي فتنا بها كانت عندنا أسلحة بدائية، أصبحت أسلحة تاعنا بدائية ولا تفي بالغرض. كذلك طبيعة التهديد العالمي اللي تقود فيه امريكا واسرائيل ودول اوروبيه ضد دول بعينها، كذلك طبيعه الارهاب، الحرب الناعمه هذه اللي تقودها، كان واجب على الجزائر ان تعود اعاده بناء قوات تاعها، خاصه القوات الاستراتيجيه، لا مونتي اون بويسونس في القوات البحريه، في قوات الدفاع الجوي عن الاقليم والدفاع الجويه والقوات البريه باسلحه نوعيه. هذا هو كان الغرض من اعاده بناء الجيش الوطني الشعبي. وضحت الفكره السيد عبد الحميد العربي شريف. انتقل الى ضيفي الاخر السيد احمد مزاب. اهلا بك سيدي. اهلا وسهلا بك، مرحبا. سيد مزاب، ربما استمعت لما قاله السيد العربي شريف، ويقول انه الاسلحه الجزائريه بدائيه وهي تبحث عن سوق جديده، كيف تعلق؟ أعتقد أنه ربما حينما نتحدث عن انتقاء الأسلحة والأسلحة الحديثة وكذلك التوجه نحو تطوير منظومة التسلح في الجزائر وتنويع مصادر التسلح، لأنه اليوم نحن نتحدث على تنويع مصادر التسلح. هنالك صفقات تبرم مع روسيا، صفقات مع الولايات المتحدة، صفقات مع ألمانيا وغيرها. هذا أعتقد أنه يتماشى وجملة من النقاط. أولا أنه في ظل تطور ربما الأداء وبلوغ مستوى الجيش الاحترافي والتركيز على العنصر البشري، هذا ما تؤكد عليه القيادة العليا للجيش الشعبي الوطني، فيتطلب لتوفير ذلك التجهيزات التي تتماشى وتتوافق هذه الرؤية. بالتالي يتوجب السير نحو تطوير وإعادة كذلك بناء منظومة التسلح في الجزائر. النقطة الثانية كذلك في ظل التحديات الأمنية والحرب المستمرة على الإرهاب وتنامي المفترض لكافة أنواع الجريمة، هذا كذلك يتطلب أن تكون لديك أسلحة متطورة، أسلحة دقيقة، أسلحة تعتمد على الوسائط التكنولوجية. النقطة الثالثة كذلك مكانة الجيش الشعبي الوطني إقليميا وعالميا، وهو يعد يعني من الجيوش التي تحتل مراتب محترمة، يتوجب كذلك أن يتماشى ومنظومة تسليح متكاملة ومتطورة وحديثة. فبالتالي تعدد موارد الجيش الشعبي الوطني هذا يدل على رؤية متميزة وخيار استراتيجي يمنح الأفضلية في التفاوض والانتقاء وكذلك حتى التنافسية بين موردي الجيش لمن يقدم أفضل العروض وبأفضل الامتيازات. بالتالي المؤسسة العسكرية الجزائرية ليست فقط رهينة مصدر واحد، وإنما لها كذلك خيارات وتتعامل من مبدأ يمنحها الأفضلية في انتقاء أفضل ما يمكن موجود في السوق الأسلحة عبر العالم. طيب سيد مزاب، ماذا عن مسار دعم وربما الصناعة المحلية للمؤسسة العسكرية؟ أعتقد أنه الجزائر تتطلع دائما لتطوير منظومتها العسكرية، سواء كان عبر شراكات متعددة أو كذلك عبر الاعتماد الذاتي. وأعتقد أنه لو نعود إلى فترة العشرية السوداء، أنه في فترة من الفترات كان هنالك نوع من الامتناع على عقد صفقات التسلح مع الجزائر، وهذا ما دفع الجزائر نحو البحث على آليات تصنيع. وكان في 93 كان خروج أول مدرعة بسيلام 5، وهي كانت مدرعة مزدوجة المهام. فأعتقد أنه اليوم في الرؤية الاستراتيجية في إطار تطوير المنظومة الأمنية في الجزائر وفي إطار كذلك احترافية الجيش الشعبي الوطني وفي إطار كذلك التماشي والتحديات، يتوجب أن يكون لنا كذلك مؤسسة عسكرية منتجة، مؤسسة عسكرية كذلك تستطيع أن تجهز نفسها بنفسها من خلال التعويل على الكادر البشري المتميز وكذلك المتخصص. فبالتالي أعتقد بأنها هي تعتمد على منظومة استراتيجية بعيدة المدى، يجب أن نركز من خلالها على ضرورة أن تكون في صناعة عسكرية وطنية محلية بامتياز تساهم أولا في التجهيز الذاتي، ومن خلالها كذلك قد نتحول حتى إلى التصدير. أشكرك جزيل الشكر سيد أحمد مزاب الخبير الأمني على كل هذه التفاصيل، كما أشكر السيد العربي الشريف على التفاصيل التي تقدم بها. مشاهدينا، من الملف الأمني نمر إلى